السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته على www.dailystone.com في لا روبريك ديالنا ديلي كور. هاد الكور الرابع ديالنا ان شاء الله غنهضرو فيه على لي ستركتور ايتيراتيف. دونك نبداو. فاحنا ديجا كنا في الكور الثالث كنا هضرنا نيت على لي ستركتور ايتيراتيف وكنا هضرنا فيهم بيان بريسيزيمون على البوكل طونكو. دونك هذا الكور الثاني ديالنا في لي ستركتور ايتيراتيف واللي غادي نخصوه لي بوكل بلا فورم ريبيتي جوسكا. دونك ما فيها باش نذكروا شويه بشنو هما لي ستركتور ايتيراتيف بالنسبه للناس اللي هما جداد معنا. Une boucle permet d'exécuter plusieurs fois de suite une même séquence d'instructions، يعني مجموعة ديال les instructions اللي هما متابعين غيبقاو يتعاودوا وكيكونوا متحددين بواحد لا كونديسيون او بواحد المده ديال البوكلاج، يعني شحال من مره غادي تعاود ديك لا بوكل. Cet ensemble d'instructions s'appelle le corps de la boucle. Les instructions اللي تكونوا في la boucle تنسميوهم le corps de la boucle. Chaque exécution du corps d'une boucle s'appelle une itération ou plus informellement passage dans la boucle. يعني à chaque fois فاش كدوز من la boucle فتتسمى سوا كنعيطوا لها itération ou بلا un passage dans la boucle. كما قلنا كاينين ثلاثة الأنواع ديال لي ستركتور إيتيراتيف. كاينة لا بوكل طون كو répétée jusqu'à pour. Chacune de ces boucles a ses avantages et ses inconvénients, nous les passerons en revue ultérieurement. Donc حنا ديجا كنا هضرنا على لا بوكل طون كو، ما فيها باس نذكرو فلا بوكل طون كو حنا تنحطو فيها لا كونديسيون او ديبي. دونك كما قلنا فلا بوكل تقدر ما تيكزيكوتاش حتى شي مره او نيفو دو البروغرام ديالنا فيو حنا حاطين لا كونديسيون او ديبار، يعني او ديبار قبل ما تندخلو لا بوكل تطرا اون فيريفيكاسيون. دونك مزيان حنا ما مدينا بحال هكا حقاش هذا هو صلب الموضوع وهذا هو العكس بالنسبه لا بوكل ريبيتي جوسكا. فحنا نشوفوا الفورماليزم ديال هاد لا بوكل. دونك في الفورماليزم كنديروا مجموعه ديال لي زاكسيون وتنهيهم بون كونديسيون. الا كانت الكونديسيون محققه فحنا تنعاودوا نبوكليو، يعني تنعاودوا نمشيو نرجعوا لي كونديسيون لي زاكسيون اللي عندنا وترجعوا ثاني لا كونديسيون الا هي محققه فحنا تنعاودوا نمشيو اكزيكوتيو لي زاكسيون ونرجعو نشوفو لا كونديسيون ما تحققاتش فحنا تنخرجو. دونك هنا الفرق ما بين لا بوكل ريبيتي جوسكا اي لا بوكل طونكو سي كو لا كونديسيون هنا كنديروها في الاخر كونتريرمون لا بوكل طونكو اللي تنحطو فيها لا كونديسيون ديالنا او ديبار. دونك هنايا لا كونديسيون كنحطوها في الاخر. يعني الحاجه اللي غنقدروا نلاحظوا بانه مادام حنا كنحطوا لا كونديسيون في الاخر يعني البروغرام، يعني لا بوكل ديالنا en utilisant répéter باستعمال répéter jusqu'à فهي على الأقل غادي تإكزيكوتا مرة وحدة، يعني الباساج دون لا بوكل غادي يدوز مرة وحدة على الأقل، لحقاش كديروا لي زاكسيون عاد تنشوفوا لا كونديسيون. يعني نتخيلوا معنا عندنا ان بروغرام، فحنا عندنا واحد البروغرام جينا باركين تن اكزيكوتيو لين باغلين وصلنا درنا مجموعه ديال لي زاكسيون عاد وصلنا لا كونديسيون. يعني واخا تكون لا كونديسيون من الاول ما محقاش غنخرجوا، ولكن غنكونوا اكزيكوتينا مره واحده لي زاكسيون اللي كاينين وسط لا بوكل. دونك هذا هو الفرق ما بين لا بوكل ريبيتي اي لا بوكل طونكو، سي كو لا بوكل طونكو يقدر البروغرام يقدر داك لو كور ديال لا بوكل ما يتيكزيكوتا حتى شي مره، يعني زيرو فوا. طوندي كو هنايا في لا بوكل ريبيتي جوسكا فهو على الاقل كيتيكزيكوتا مره واحده فيو حنا حاطين لا كونديسيون في الاخر، وهذا شيء مهم وخصنا نعقلوا عليه. دونك ندوزو. دونك هنا غادي نشوفو لا سانتاكس ديال لا بوكل ريبيتي جوسكا. فلا سانتاكس ديالها هي سهله، فتنديرو ريبيتي تنديرو لانستركسيون ولا مجموعه ديال لي انستركسيون اللي حنا محتاجين وسط لا بوكل بيان سور على حساب لو بوزوان ديالنا حنايا في داك لو بروغرام تنادابطيوه لا بوكل ديالنا. وفي الاخر كنديرو جوسكا وكنديرو لا كونديسيون بحال كيما قلنا كان لا كونديسيون كنحطوها في الاخر. La condition est évaluée après chaque passage dans la boucle. On exécute le corps de la boucle tant que la condition est vérifiée. يعني ما حد la condition محققة فاحنا كنبوكليو، يعني تنديرو un passage dans la boucle. Tant que la condition محققة فاحنا تنديرو un passage dans la boucle. Une fois la condition ما تتحققش فاحنا تنخرجو ما تنبقاوش نعاودو ندخلو
وسط لا بوكل ونديرو لي باساج هنايا، فاون فوا ما تتكون لا كونديسيون ما محقاش فحنا تنخرجو وتنكملو لي زانستركسيون اللي تيكونوا من بعد جوسكا. فوالا نديرو واحد ليكزارسيس صغير باش نحاولو كما العاده نفهمو به كتر الدرس ديالنا. دونك نقراو لينونسي ديال ليكزارسيس. établir un algorithme qui lit un nombre entier positif et qui affiche tous les nombres qui lui sont inférieurs. دونك هنا شنو مطلوب منا؟ هو بانه ليوتيليزاتور غيدخل لنا واحد العدد، عدد entier positif et qui affiche tous les nombres qui lui sont inférieurs. يعني حنا غنديرو واحد البروغرام اللي غيافيشي لينا الاعداد اللي هما inférieur، يعني هما صغر من العدد اللي ليوتيليزاتور غيدخل. مثلا يعني ليوتيليزاتور 6 5 فاحنا خصنا نافيشيو ليه 1 2 3 4، خصو في l'écran حنا نافيشيو ليه 1 2 3 4. Donc, qu'est-ce que j'ai? Un nombre entier. On utilise comme variable un variable n. Qu'est-ce que je veux? Afficher tous les nombres qui sont inférieurs à n. Comment faire? أول حاجة فالutilisateur خصو يدخلنا n، وتاني حاجة فهي غنستعملو واحد لا بوكل avec une douzième variable. دونك كيما العادة نمشيو للبلوك نوت ديالنا باش نشوفو فيه شنو كاين. دونك هنا كيما العادة لابارتي الفوقانية فهي خاصة بليكرون ديال ليوتيليزاتور، وهنايا لابارتي اللي لتحت فهي خاصة بلا ميموار. دونك نحاولو نديرو ان اكزومبل باش حنا نحاولو نفهمو كتر شنو واقع، باش نحاولو نشوفو كيفاش غنادابطيو البوكل ديالنا. دونك قلنا ليوتيليزاتور غيسيزي باغ اكزومبل 5، فهو الى سيزا 5 حنا خصنا نافيشيو ليه 1 2 اولا حنا نمشيو بعد من ذلك، مادام قلنا بوزيتيف غناخدو من زيرو. دونك افيشيو ليه 0 1 2 3 4 بركة، حقاش حنا قلنا انفيريور ما قلناش يعني 5 فهو ديجا دخل، حنا غنديرو غير لي انفيريور على 5. فهنا هنايا اش كنلاحظوا ما بين 0 1 2 3 4 فحنا كنأكريمونطيو بواحد. دونك حنا اش غادي ندير؟ مادام كنأكريمونطيو بواحد فحنا غنستعملو واحد الفاريابل الثانيه اللي هي اللي غادي نبقاو نافيشيو. هاد لا فاريابل غنسميوها فاريابل اي. هاد لا فاريابل اي مالها؟ غنديرو واحد لا بوكل، وفي هاد لا بوكل غنبقاو نافيشيو فيها اي، و اي غتبقى تاكريمونطا بواحد كما كنلاحظوا هنا. فكل 0 1 2 3 فهو الفرق ما بيناتهم هو واحد. يعني في لا بوكل غادي نديرو بانه يافيشي اي، وهذيك اي غتبقى تاكريمونطا بواحد. امتاش غتحبس لا بوكل؟ حقاش هذه حاجه مهمه في لا بوكل. لا بوكل شنو اللي قلنا كتحددها؟ فهي لا كونديسيون. دونك خصك تكون حاط لا كونديسيون، لا كونديسيون خصها تكون صحيحه، حقاش اون فوا تغلط في لا كونديسيون فانت خرجتي على لا بوكل ديالك. واخا يكون لي انستركسيون ديالها لي لوست راهم قادين مي ما غاديش تعطيك داكشي اللي انت بغيتي. دونك حنا امتاش غنحبسو؟ غنحبسو منين تولي هاد لا فاريابل اللي هي حنا غنديرو اللي قلنا اي تكون كتساوي العدد اللي ليوتيليزاتور دخل. صافي هذا ما كاين. دونك نشوفو هنا لا كوريكسيون ديال ليكزارسيس ديالنا. احنا درنا l'algorithme de bouclage، سمينا غير algorithme de bouclage. بالنسبه لي فاريابل ديكلارينا لا فاريابل n اللي هي ليوتيليزاتور لو نومبر اللي غيدخلنا ليوتيليزاتور، وديكلارينا i اللي هي لا دوزيام فالور اللي حنا غنستعملو de type entier. début عندنا écrire veuillez saisir un nombre entier positif، غير باش ليوتيليزاتور يفهم بانه راه خصو يدخل واحد العدد بوزيتيف. lire n يعني باش اون فوا ليوتيليزاتور غادي يدخلنا اون فالور اللي غيدخلها ويدير لها اونطري تستوكا في لاباس ميموار المخصصه لان. من بعد درنا اي ايكال 0، يعني انيسياليزينا لا فاريابل اللي حنا غنستعملو 0. ومن بعد هنا جينا لا بوكل ديالنا درنا كيما العاده درنا ريبيتي جوسكا، وهنا فتحنا قوس درنا لا كونديسيون. شنو غنديرو وسط لو كور ديال لا بوكل؟ فحنا تو سامبلومون بغينا غير يافيشي لينا اي. دونك ما عطيناه لا ميساج لا حتى شي حاجه، درنا له تو سامبلومون écrire i
و اي ما درناها لا اونتر غيومي لا حتى حاجه كوم صا فهو تيجيبها لنا من لا ميموار تيجيب لنا لا فالور ديال اي من لا ميموار وكيحطها والاكسيون الثانيه ولا l'instruction الثانيه فهي l'incrémentation de i i égale i plus 1 يعني i à chaque fois تبقى تانكريمونطي يعني الا كانت في المره الاولى زيرو فاجي غادي تجي هنا زيرو زائد واحد هي واحد دونك i ولات لا فالور ديالها هي واحد وهنايا حطينا لا كونديسيون هي i égale n يعني اون فوا i تولي كتساوي n فاحنا نخرجو من لابوكل ديالنا هذا هو التخريج دونك حنا غادي نمشيو غادي نحاولو نديرو هادشي هنايا شوفوا كيفاش خرج دونك في l'écran ديال l'utilisateur غيطلع له ان ميساج اللي هو veuillez saisir un nombre entier positif deux points هو غيدخل اون فالور اللي نقولو باغ اكزومبل حنا 3 اون فوا يدير 3 ف حنايا ديجا عندنا دو فاريابل مديكلارينهم او ديبار اللي هما ان وعندنا اي مينيسكول دونك ان غادي تحط لنا فيها 3 هي هاد ان تحطات في 3 في بلاص ميموغري مخصصه لان هي هاد تدار بهاد لانستركسيون هادي اللي هي ليغ ان من بعد درنا اي ايكال 0 دونك هنا اي غتجي في لا ميموار تولي فيها 0 حنا كنا نقدروا نزابيو هاد ليطاب هادي اللي هي اي ايكال 0 كنا نقدروا نحيدوها ونديرو ايكال يعني ديال الديبار باش نديرو اي نديرو وحدها اي ايكال 0 يعني ما كاين حتى شي مشكل بحال درتيها في الديبار في لا ديكلاراسيون بحال درتيها من بعد دونك فوالا نبقاو حنايا كيما درنا حنا غنحاولنا نبدلو دونك هنا ولات عندها 0 ريبيتي حنا دابا غندوزو لا بوكل يعني ها انت شوف داكشي اللي قلت لك قبيله بانه لا بوكل ريبيتي جوسكا فهي غتيكزيكوتا مره واحده على الاقل on va supposer حنايا que la valeur اللي سيزينا l'utilisateur هي واحد دونك هنا ان غتاخد لنا واحد بيسكو حنا قلنا ان نومبر اونتي بوزيتيف يعني ان نومبر اونتي بوزيتيف اقل واحد هو زعما اصغر واحد ممكن هو واحد دونك ليوتيليزاتور غيدخل لنا واحد دونك او نيفو دو ان غتستوك لنا واحد من بعد غتجي اي ايكال زيرو دونك اي في لا ميموار لا زيرو دخلنا لا بوكل écrire i يعني au niveau de l'écran d'utilisateur غتافيشي ليه زيرو من بعد i reçoit i plus 1 يعني صفر زائد واحد هي واحد من بعد غنجيو جوسكا i égale n واش i égale n واش واحد تساوي واحد فعلا i واحد كتساوي واحد دونك غنخرجو من لا بوكل دونك هنا شفنا بانه لا بوكل ديالنا ريبيتي جوسكا فهي على الاقل غتاكزيكوتا ليك مره واحده واخا تكون لا كونديسيون ما محققاش فهي غتاكزيكوتا بزز منك مره واحده هادشي اللي بغيت انايا تعقل عليه فلا بوكل ريبيتي جوسكا غتاكزيكوتا مره بغيتي ولا كرهتي على الاقل دونك فوالا صافي نديرو مثال اخر باغ اكزومبل ليوتيليزاتور غيسيزي لنا 4 دونك او نيفو د لا ميموار ان غادي تاخد لا فالور 4 هنايا فهي كانت صفر صافي فوالا دونك هنايا ليغ ان اللي هي 4 دونك ان ستوكات في لا ميموار 4 اي ايكال 0 اي يعني اي ولات فيها 0 ريبيتي اكريغ اي يعني غادي نكتبو ليه صفر من بعد اي ايكال اي بلس ان يعني ولات هنا واحد اسكو اي ايكال ان واحد كتساوي 4 لا عاود بوكلي يعني اكريغ اي اللي هي غتعاود تكتبلو تعاود نكتبو ليه واحد واش عاوتاني انا هنا غندير لاكريمونطاسيون غتولي هنايا جوج واش جوج كتساوي 4 لا عاود ندخل في لابوكل نديرو الدوزيام troisième passage يعني écrire i et غادي تكتبلو فيها هي جوج عاوتاني اكريمونطاسيون هنا غتولي لنا 3 واش 3 كتساوي 4 لا عاود بوكلي الباساج الرابع يعني هنا غتكتبلو 3
وغطر هنا انكريمونطاسيون غتولي 4. واش اي كتساوي ان، 4 كتساوي 4، خرج من لابوكل، وهنايا عندنا فا غيتسالى البروغرام ديالنا. دونك هذا هو ليكزرسيس اللي درنا فيه لا بوكل ريبيتي جوسكا باش نفهموها مزيان. حاجه وحده اللي بغيت نفهم لكم، بانه هذا لو ميساج ديال écrire veuillez saisir un nombre entier positif، فحنا تنديروه غير باش يفهم ليوتيليزاتور بانه خصو يدخل اون فالور ولا ان نومبر اونتي بوزيتيف، ماشي شي حاجه اخرى. يعني حنا هنايا هاد لا لين نقدروا نحيدوها كاع، والبروغرام ديالنا غيخدم بدون مشاكل. يعني هو او نيفو في ليكرون ديالو طلع له بحال هكا ديريكتومون، غادي تعطيه لا مان الكورسور. يعني هو غادي يسيزي باغ اكزومبل 4، غيدير اونطري فهي غتستوكا في لاباس ميموار مخصصه الان، وغيخدم البروغرام بدون مشاكل حتى شي حاجه. غير هو حنايا كنحاولوا اوبتيميزيو البروغرام ديالنا باش يكون البروغرام مفهوم من اي واحد. يعني شي واحد جبتيه من برا ودار اكزيكوتو البروغرام يفهمه. يعني كيطلع له واحد لي ميساج اللي كيكومونيكيو معاه اللي تيخليوه هو ما محتاج لحتى شي واحد اخر باش يفهم هذاك البروغرام. طوندي كو انا لما درت هاد لا لين فغيجي شي واحد اكزيكوتو البروغرام غيطلع له الكورسور بحال هكاك ما غيفهمش شنو خصو يدير. دونك البروغرام خصك انت تحاول توبتيميزيه، تمينيميزي فيه لي لين، يعني ما يكونش طويل، يكون داكشي كيما هو، كيما خصو هو يكون، ما زايد ما ناقص. دونك فهذا هو المثال الخاص ب لا بوكل ريبيتي جوسكا. دونك فحنايا درنا لا بوكل طونكو و لا بوكل ريبيتي جوسكا. بقات لنا لا بوكل الاخرانيه اللي هي لا بوكل بور، اللي غنطريطيوها في الفيديو الاخراني ديالنا كونسيرنون لي ستركتور ايتيراتيف. فإلا كانت عندكم شي كيسيون ولا كان شي لبس ولا شي حاجه ما مفهوماش، فعلى الراس والعين، ما عليكم الا تراسلونا من السيت ديالنا اللي هو www.dailystone.com. تكونيكطاو تماكين، تانسكريفاو، صيفطوا لنا دي ميساج، فحنا ما كاين حتى شي مشكل، نقدروا نجاوبوكم في اي وقت. محتاجين مساعده، فعلى الراس والعين ما كاين حتى شي مشكل. فحنا هنايا اصلا باش نساعدوا لي زيتيديون، فهذا هو الهدف الاولاني ديالنا. وما تنساوش باش تسيبورتيو لي شين ديالنا يوتيوب اي اوسي في لاباج اوفيسيال ديالنا في فيسبوك وتويتر. دونك تنشكركم جزيل الشكر، وتنضرب لكم موعد في لا فيديو الجايه ان شاء الله.